بيزن كذا تيقظن خبره لا يمسك يمكن الله الله يا أرحم الراحمين الدنيا من العين ولا الله يا أرحم الراحمين الله آخرة الغد أثناء لما يغفر لي الله الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرم من الله ترفض رشنا ونبي رفض رشن ترك خريد والله الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرم من الله خاص الخاص مولا ملك الله تمر حوله وذكر الله الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرم من الله الله يا أرحم الراحمين مولا على النجمة زبدنا مولا زبد والله في جنتك حفاظة فرما الله الله يا أرحم الراحمين قيامة الدين مولا عرش وساساتنا سيدخلنا الله الله يعود المولى أمره المتقى نحن أمره زبدي والله الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرم من الله جسدي الدنيا أرجمنا مد أمره يا أخوة الله تمہارا مقبول آزاد کرمت زندگی خطائی در توفیق دی اللہ یا اللہ یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرم من اللہ امرأ الرجیر توحید اللہ اللہ یا ارحم الراحمین اللہ اپنے صحت امر الزور وزن اور اللہ یا اللہ یا ارحم الراحمین امرأ من دنیا ارزمنا مد الاخرة اللہ يهدنا الصراط المستقيم رفيق المردان ركي الله الله يا ارحم الراحمين الله تمام مدارس مكاتب تر مولا اپنا قبول منظور کرو الله الله يا ارحم الراحمين امرأة من دنيا ارزمنا مد الاخرة الله دلر خدمت خرال توفيق الله الله يا ارحم الراحمين الله جماعة رحمة مولا بلا علماء خلصنا الصالح كرم خلصنا الله وربنا خلصنا الله الله يا رحمة يا رحمة بيتا رحمة عمل دوار قبول المنظور فرماو الله يا ارحم الراحمين من على قرب سيدنا مولا الله يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرم من الله الله يا ارحم الراحمين عيت خير المنتج الاخرين مولا الله سمعت حلمتنا سنة الله الله جد ورم رجام رجام مقول ونهل مولا الله بتمنى دعا خطر ترى سلال نيت مقاصد حسنات رسول آخر الله أمر الناس حيث تنزى دعم فرماو عمل صالح بمال مال فرماو نيت عمل التوفيق والله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم بقول سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين برحمتك يا رحمة الله.